السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة Cuisine de كريمة. معكم نريمان كالعادة. اليوم بما انه قرب الدخول المدرسي خممت فيكم انا وخالتو كريمة وراح ندير لكم جولة في ال Rocher Noir المتواجد في ولاية بومرداس في لويسو قرب حديقة النصر. راهم جابوا كامل لوازم ادوات المدرسة، لوازم دخول المدرسة عفوا، بما انه فيهم طابليات، كراطب، ادوات المدرسة اللي استعملوهم. هذيك راح ندير لكم جولة وتشوفوا كامل واش فيهم. هي غير مع الدخلة تلقاو كامل اللوازم المدرسية، منهم هنا الطابليات، كيما هنا الطابليات راح تلقاي كامل الاعمار، كبار وصغار و toutes les couleurs، يعني قصدي ال rose. كيما هادو تاع البنات كاين 68,000، هادو كامل كيف كيف، وكاين هادو كيف كيف ثانيت. ودوك نوريولكم مفتوحين، هاهم ليك les couleurs اللي كاين هذا bleu nuit وكاين bleu clair. دوك نوريه لكم مفتوحين، شوفوا كاين هذا هما طابليه تاع البنات الصغار، كيما هذه تاع 4 سنين تاع التحضيري دير 50,000. دائما نبقاو في تاع التحضيري، هذه 45,000. وهذه تكون تاع سنة أولى، سنة ثانية، ثالثة. شوفوا الموديل تاعها شباب ودير 68,000. وهذه كما نقولوا تاع ال CEM ولا سنة 5، 48,000. وعندنا ثاني les modèles تاع دراري، عندك هذه 48,000. وهذه ثانيت 45. وهذه ب les manches. وكاينه هذه 50,000، 50,000. وكاينه هذه 40,000 ب les manches ثانيت، les manches طوال وال tissu تاعها anti-tache و les tailles حيزيدوا يجيبوا هاد الايامات ان شاء الله، واذا حب ربي ان شاء الله. وكما يقولوا double XL كاينه، XL كاينه، ال S ال M كيف كيف كاينه، L معناتها نتوما ارواحوا مرحبا بكم. عندنا كيف كيف تاع سبايدر مان، بنتان، عندنا ما تلقاو كيما يحبوا دراري بزاف البنتان وسبايدر مان، voilà تلقاو les choix عندنا. مرحبا بكم toujours عند Rocher Noir المتواجد في ولاية بومرداس ان شاء الله باذن الله. مرحبا بكم في لويسون. هذه دير 48,000 تاع بنتان، وهذه دير 58,000. وكاينه هذه ثاني كبيرة 48,000. sinon عندنا ثاني كتاع الكبار، ونزيد بزيادة حيزيدوا يدخلوا les tabliers blancs، و ان شاء الله مرحبا بكم في اي وقت، تلقاونا toujours هنا في لي 800 رانا حاضرين، وربي يوفقكم كامل اجمعين. وهذه هي هذه دير 50,000، 14 سنة. تلقاو même les blancs حيجيبو. ودرك راح نبداو في الكراطب، ودوك نروحو نجوزو للكراطب نشوفوهم. شوفوا toujours رانا حاضرين في ليسون. الكراطب تلقاوهم كاع هنا، مرحبا بكم. عندكم les couleurs، عندكم كبار صغار، مرحبا بكم. عندكم كما يقولوا 3 سنين، 4 سنين، حتى 12 سنة، يقدروا يوصلوا حتى 15 سنة. مرحبا بكم في اي وقت عندنا. Sinon عندكم des sacs à dos صغار، les sacs à dos تلقاوهم في les examens، تلقاوهم عاود تكوني حبيتي. Sinon عندكم les pochettes، les pochettes تلقاوهم في les examens، تلقاوهم لبسوهم الكبار الصغار، يعني تلقاوهم c'est sûr que تلقاوهم، يعني soit les examens soit خرجات. عندكم les couleurs كيف كيف، عندكم في الكبار الصغار، عندكم moins cher، عندكم تلقاو les modèles، تلقاو يعني كما يقولوا روحوا مرحبا بكم هنا عندنا. انا روحوا برك صافي تلقاو كلش. عندك les sacs à dos اللي كاين شابين وثاني باسعار معقوله. عندنا دراري وبنات، عندنا كما يقولوا من 3 سنين حتى ل 15 سنه، وكما يقولوا واحد اللي يدي cartable واحد قاد يقعد له 3 سنين 4 سنين كي والو، على حسب الانسان اذا كان محافظ. ونتمنى تكونوا كاع محافظين على دوزانكم ان شاء الله. نبداو منا واحد عشي منا هنا les sacs à dos عندكم هنا تاع 100,000، عندكم هنا تاع 90,000. Imaginez sac à dos 90,000 100,000، سعر معقول هايل. Voilà اسعار معقوله. هنا كما يقولوا هنا تاع ال CEM تاع ال lycée، كما قلت لكم اللي حافظ تقعد 3 سنين عامين. هنا قلنا 100,000 تبع يرفد. شوفوا عندنا les modèles معناتها كيما هذا اللي لهنا تعيشي، هذا ما يرفدش نهار complet، يرفد كما يقولوا صباح ولا عشيه، يقدر الانسان يعاود يولي باش ما يتقطعلوش. قسمه تدي تاع الصباح وتاع العشيه. Voilà sinon عندنا des sacs à dos اللي يقعدوا نهار complet، اللي يرفدوا نهار complet، يرفدوا زين تاع الصباح مع الكتب، مع كما يقولوا اللي عنده ماكله يرفدها معها، يقدر يرفدها معاها. Sinon هذا عفسه خفيفه. كاين هادو ثاني تاع بنات، هذا وهادو اللي يشدوا نهار كامل، زعما تحط دوزان نهار كامل يشدوا solide وزاد باسعار معقوله. عندنا لهنا، عندنا هنا كيما هادو، هذا اللي يقعدوا نهار كامل كيما قالت الاخت. عندنا اللي يشدوا نهار complet solide معقوله، عندنا 200,000 برك، وعندنا فيهم les couleurs، وعندنا حتى تاع البنات. تاع البنات هنا كيما هو موديل واحد فيهم. عندنا هنا pochette يحط فيها عفسه خفيفه، ستيلوات، sinon يحط فيها كاش حاجه، كاش ماكله يديها معاه خفيفه. ولا هنا يحط الدوزان، هذا يقدر يلبسو في CEM وحتى في ال lycée، ويقعد 3 سنين 4 سنين على حسب الانسان اذا كان محافظ. Sinon هنا كيف كيف عندنا les couleurs، les couleurs هنا 290 كيف كيف، وكما نقولوا فيه مقلامه و solide و anti-tache. عندك هنا les couleurs كيف كيف، عندك هنا تدراري صغار، عندك هنا bleu كيف كيف تاع ال primaire. وكاين هذا ثاني تاع بنات الصغار تاع تحضيري. Sinon نولو هنا les pochettes الصغار، هادو يهبلوا ال tissu تاعهم بزاف شباب، تاع اللي تروح تخرج هكا Voilà خرجات ولا تروح الحضانه كما يقولوا. تقدر تديها مع عفسه خفيفه، خاطش الماكله هما من عندهم، alors donc عفسه خفيفه برك، cahier stylo ولا عفسه خفيفه، حلا حلويات كما يقولوا، عفايس خفاف. كاين ثاني les pochettes، les pochettes تشوفوا الظرف solide، تلقاوهم كما يقولوا في الدخله، عفايس لي فات عفايس خفاف، cahier صغير ولا تلقاوهم في الدخله، حتى تلقاوهم في les examens. Sinon ال prix تاعو هدايا 115,000. Les pochettes عندنا بزاف les modèles، نوري لهم من هنا. كاين tous les modèles، كاين في ال simple لهنا، كاين حتى ال simple. Voilà في ال simple قلنا لكم les pochettes تلقاوهم كما يقولوا حتى في الخرجات وتلقاوهم. هذا 75,000 وال prix كما يقولوا عفسه raisonnable تلقاوهم. عندنا ثاني les sacs à dos الصغار لهنا، هذا بزاف حضاري. هذا ال tissu تاعو بزاف grave solide، كما يقولوا يتكركر، كما يقدرش الادوات تاعو فيس ثقال ولا راهو يتكركر. عندنا ثاني هذا بزاف شباب لهنا، ال prix تاعو 240,000. عفسه solide anti-tache كيف كيف كيما تاع quatrième année primaire. Voilà هنا عندنا les sacs à dos تاع الكبار، هذا تاع الكبار، هذا تاع الكبار وشباب يهبل. هذا يدير 530 صح تاع الخارج ومليح و solide. كاين هذا اللي يجي ادوات ثقال كيما قلنا تاع quatrième année. وكاين même les trousses تاع toutes les رسومات شابين تاع primaire، عندك كيما هذه 48,000 40,000. كاين هذو تاع بنات 38,000 كما يقولوا سومه معقوله وحيزيدوا يدخلوا لنا من غير ال primaire. عندنا تاع ال CEM كيما هذوما وحيدخلوا لنا باذن الله، حيدخلوا لنا هذه 12,000 وهذه 24,000 كيما هذه. نورو لكم موديل، ها هو الموديل. Sinon عندك لهنا les feutres كاع les couleurs، عندك 5000. عندك ستيلوات هام لي كيما هادو multicouleurs، فيهم كامل les couleurs. عندك هذا 4000 صغير. وعندك les effaceurs لهنا، عندك les couleurs لهنا كيف كيف 2000. عندك اقلام حبر كما كنا نديروهم كنا صغار. Primaire. Voilà، اقلام حبر. عندك هنا les couleurs تاع ستيلوات كاع كيما راهم، كاين من 15 دينار حتى ل 25. عندك لهنا كاين stylo feutre. Voilà، stylo à feutre منا. 3000. 3000. وهنا les stylos Schneider هاوليك. وهنايا هذا بزاف شويه، يكتب بزاف شويه. و X7، كاين كل واحد اللي من يحب يكتب. Voilà. هذو هما الستيلوات اللي كاين. اما بالنسبة لادوات الرسم، عندنا هذو الوان ملونه، الوان زيتيه، كاين قلم ليبات، كاين الوان ملونه، الوان ترابيه، تلقاو كلش. انا ما نقدرش نصور لكم كلش ونعطيكم les prix، راح نصور لكم en général برك باش تشوفوا واش كاين. الادوات الرسم، les classeurs 28000. وكاين هنا الاغلفه، كاين من 2000 حتى 4000 و toutes les couleurs وكامل الحجم. Sinon لهنا عندنا منا، شوفي معايا تعيشي، عندك اغلفه تاع الكتب يتلصقوا direct ويتباع الافراك الواحد، ال paquet c'est 35000، فيهم 10، يتلصقوا direct. وهنا تلقاي كامل الادوات اللي تخص المقلمه موجودة هنا، قلم الرصاص، المقص، scotch، même كاين المقلمات، عفوا الميمحه، مبرة. المبرة والممحة بأحجام وألوان مختلفة، أشكال مختلفة كذلك. وكاين من تحت مسطرات، مقالات، كوز، كامل واش يخص لها. راح تلقاو كامل واش تحتاجوا الادوات المدرسيه. آلة الحاسبة، كاين تاع CEM، كاين تاع lycée، كاين اللي فيهم plus les options. كاين هذه العلمية يستعملوها تاع ال lycée، تاع quatrième année، وهذه يستعملوها الصغار. كاين مدور، كاين هذا الغراء، وكاين هذا يحتاجون تاع ال primaire كيما هذه العجينة تاع تحضيري. كاين même طباشير، مساحة، كامل الاشكال. والطباشير كاين الملون وكاين الابيض، وكاين القريصات، الخشيبات، راهم كاين الالوان، وكاين هنا البطاقات اللي يحطوهم في الكتب. كاين les modèles. كاين les modèles بزاف. Sinon هنا عندنا مع الكنانيش او الكناش، لهنا كيف كيف عندنا mini book. لهنا عندنا les notes، يعني حتى النوعية فيها نوعية بزاف شابه. عندك لهنا les registres كبار، عندك بال ressort وبدون ressort. بدون ressort هنا الكبير الصغير 2 ما 3 ما 4 ما كاين. هنا تلقاو عندنا في ال Rocher Noir toujours بومرداس les 800. عندك هنا اعمال تطبيقية travaux pratiques، عندك لهنا les cahiers 288 بكل الانواع بكل الاشكال، بكل النوعيات، حتى عندنا ال ressort بدون ressort. لهنا 192، هنايا عندنا 120، هنا عندنا انواع تاع ال cahier تلقيهم هنا 96، 64، même les prix كامل très raisonnables. Sinon هنا عندنا الاوراق مزدوجة، وكما يقولوا les prix toujours raisonnables مع Rocher Noir بومرداس 800 exact. وهنا راح تلقاي الكتب الخارجية، الكتب العلمية، كامل الكتب راح تلقايهم هنا. الكتب راح تلقاهم من السنة الاولى حتى السنة الخامسة. عندنا كتب خارجية، وعن قريب باذن الله حيدخلوا كتب مدرسيه تلقاهم عندنا toujours Rocher Noir بومرداس. كاين كتب الاعراب، كاين الكتب اللي تسحقي كاين هنا، français، عربية تلقاو، حتى الدفتر المدرسي عندنا كيف كيف كتب. كاين هنا dictionnaire، تلقاي كلش هنا في Rocher Noir. وكاين هنا قصص، كتب تاع التلوين، كاين. شوفوا قصص شحال شابين يشجعوهم باش يقراو. وكاين هذا اللي باش يتعلموا الارقام والاشكال الحروف. حتى عندنا كراس الخط، وعندنا كراس تاع الخط. الالوان ايضا. قلنا حتى اصحاب 3 سنين 4 سنين، يعني تشجعهم على الدراسة وتشجعهم على التعلم. عندنا حصن المسلم، toujours حصن المسلم عندنا تعلم، سواء الصلاة، سواء حسن المعاملة مع الناس، سواء عندنا قصص باللغة الفرنسية واللغة العربيه. حتى باللغة الفرنسية تلقاي باش تشجع الطفل يتعلم ملي يكون صغير. sinon les prix toujours raisonnables عند بومرداس. وكاين هنا même اللوحات تاع طباشير، وكاين اللي عنده حساسية يستعمل تاع السيلو. هام ليك les brosses تاعهم مختلفة في ال هادو اللوحات. تلفتي الهضره، يعني اللي عنده حساسيه. اللي عنده حساسية يستعمل هذا خير. كاين بزاف اللي عندهم حساسية من الطبشير. كاين انواع مختلفه، كما هنا عندنا تاع ال primaire اللي يبدا يتعلم السنة الاولى او السنة الثانيه. عندك اللي فيهم حروف تاع الفرنسيه. نعم، عندهم ستيلوات وعندهم حتى les brosses تاعهم. عندك هنا كيف كيف simple، وفيهم هنا كما هنا تعلم الحروف الابجديه، يعني حروف وصور تساعدهم على التعلم ايضا. كاينه هذه من جهة فيها طباشير وفيها même تاع الاعداد تاع الارقام باش يتعلم يحسب. sinon من ومن الجهة هذه فيها تاع ستيلو وفيها الحروف. عندك الحروف، عندك طباشير، عندك ميمحات وحتى ستيلو. يجي فيها كلش. voilà، برك حبيت نفكركم في عندنا هاد les stylos اللي تخلص لهم في اللوحات العاديه، متوفرين عندنا فقط ب 16 mille وكامل les couleurs bleu. وكاين هذو les tableaux كبار يديروا 450 وتجي فيها la brosse مجانيه. وكاين هذه طون 300 الف، 300 mille، ملاح وبأسعار معقولة. هذه كانت زيارتنا لل Rocher Noir، نتمنى تزوروها. بما انه انا تلميذه عجبتني الاسعار معقولة ومليحه بزاف، رخيص ماشي غاليين. نتمنى تزوروا Rocher Noir، اسعارها جد معقوله. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم، تهلاو في رواحكم.